الحمد لله. النهاردة بمشيئة الرحمن هنبتدي نوزن الفراخ الساسو عشان في واحد جاي يشتريهم، فاحنا هنجهزهم ليه ونوزنهم ونشوف موازينهم عشان لما يجي نقول على اوزانهم ونشوف الكيلو بكام ونحسبوهم وندعوهم ليه. طبعا انتوا عاوزين تعرفوا، بص دي اول واحدة اهي كانت، بص اول واحدة 1400 يعني كيلو 400. حط التانية بيجوا 2.5 يعني التانية كيلو 100 بالظبط. التانية كيلو 100 يعني فرقها 300 جرام، الأولانية أتقل من التانية 300 جرام، يعني الاتنين 2.5 كيلو. حلو، 50 يوم بس الحمد لله، أو أقل، أو ممكن يكون 45 يوم مع العلف. طبعا التانية بقيت 4 كيلو 20 جرام 10 جرام، نقول 4 كيلو بس. 4 كيلو من 2.5 يبقى في كيلو ونص تاني، يعني التالتة كيلو ونص بالظبط، أكبر من الاتنين الأولانيين، أكبر من الاتنين الأولانيين كيلو ونص بالظبط. التالتة في 55 يوم، في 45 يوم أو 50 يوم، حاجة زي كده، مع العلف والأكل والخلطات. لو دخلت على القناة تشوفوا الأكل بتاعهم والمواصفات والخلطات بتاعت الأكل. وادي الرابعة خلي بالكم كانوا 4 كيلو، بيجيوا قول 2.25 5.25، يبقى كده الرابعة بقت كيلو وربع، الرابعة طلعت كيلو وربع، يعني في كيلو 400 كيلو ربع كيلو 100 كيلو ونص. 45 يوم الساسو. لو بلدي مش كان هيجيبهم خالص، كان آخره خالص 500 جرام. الساسو ده لحمة كويس ويكبر بسرعة زي الأبيض، بس لحمته زي البلد ويمكن أطعم كمان، وما ياخدش وقت في التربية. بس أهم حاجة الاهتمام في الأكل والنظافة والفيتامينات والأعلاف يعني عشان تنجز. لكن لو عاوز انت ايه عاد خليهم شهرين. كانوا 5.25 بيجوا 6.5، يعني كيلو وربع. التانية برضو اللي بعدها كيلو وربع. شوف مفيش أقل من كيلو، أقل حاجة كيلو 100، بعد كده كيلو وربع وكيلو ونص كيلو 400. يعني مع الاهتمام لو انت ممكن تخليهم شهرين شهرين ونص هيزيد برضو، ده ساعات يوصل 3 كيلو الساسو، بس الصراحة هيقعد 90 يوم، يعني 3 شهور شهرين ونص يوصل 3 كيلو. هنحط واحدة تاني، دول 6.5 خلي بالك. ادي التانية 6.5، من 6.5 يعني كيلو ونص برضو، 6.5 7.5 يعني كيلو 100. دي برضو زي التانية بالظبط، التانية كانت كيلو 100 ودي كيلو 100، كيلو 100. عاوزين نمسك التانية نحطها، يعني برضو مفيش أقل من كيلو، كيلو 100 الضعفانة خالص دي. يا مسهل، بس اوعى تتحرك، اوعى تتحرك، خليك تكتيفة 100 دي. كان نفسي نوريها لكم في الفيديو التكتيفة دي، عشان ايه؟ ولا تربط في رجليها ولا تحط في الشوال. بص التكتيفة نازلة متكتفة وجاهزة. اللي يفتكر معايا كانوا كام؟ كانوا 7.800 7.600 دولت، 7.600 دول 8 كيلو، 7.600 اهو. نحط التانية عشان نعرف ميزانها بس. 7 يا عم حوش ايدك خلص. 8.700 يعني كيلو 100، عشان كان 7.600 دول 8 زادوا كيلو 100، كيلو 100 برضو فيهم 3 كيلو 100 حلوين على فكرة. كيلو 100 في 55 يوم، وكيلو ونص، وكيلو 400، وكيلو ربع، يعني أوزان متقوعة. في واحدة تانية اهي هنجيبك برضو، يعني الساسو ده زي البلدي في الأكل، ويستحمل الجو الحر، يستحمل الجو البرد، بس برضه يعني مش الحر وتحطه في الشمس وتقول يستحمل ليه، هو ساعة ضد المية. المهم دي واحدة منهم، دي تطلع كيلو وربع،
ايوه ده بيجوا 10 كيلو. دي كيلو ونص مرتاحة بالظبط، عشان كان كيلو 700، 8 700، 300 وكيلو 9، يعني هي كيلو 300 جرام بالظبط، يعني كيلو ربع. كيلو ربع، يعني زي البلدي ترميه، مش تقول لمض وشفرات زي الأبيض والكلام ده. يعني حطها في عش على السطح في المنور حوش، حط له الأكل زي الأبيض بالظبط. الأبيض على 35 يوم 40 يوم تطلع تذبح. ده ما شاء الله على 55 يوم جاب أوزان حلوة برضه. البلدي مش يجيبها، البلدي عشان يجيب الأوزان دي لازم يقعد شهرين، شهرين وشوية، كمان شهرين ونص. لكن ده اللهم صل على النبي مهجن يعني، واسميه ساسو. ساسو بيور الأحمر خالص الصافي، هتلاقي فيه مواصفات البلدي وطعم، ما نقولكش طعم خطير خالص. انت هتبدل فيهم في الميزان، هتظبط. انت شكلك ده شوفها فيها لحم ولا لا؟ ده كيلو وربع، يعني فيها لحم، على سنها ده فيها لحم، وهتلاقي طعمها زي العسل. انت خدتها وما جبتهاش تاني يعني، ما علينا. المهم الساسو ده زي مواصفات البلدي في التربية وفي الأكل. يعني ياكل، يعني تنقول لا مؤاخذة بواقي أكل، رز مكرونة عيش، مش علف صب يعني زي الفراخ البيضاء. و... ويتاكل برضه مسافة قريبة. البلد يقولنا ممكن يقعد شهرين، شهرين ونص، وما تذبحش كيلو وربع ولا كيلو 100 حتى، تذبح على 750 800 جرام. وبرضه طعمه خطير يعني، حلو، لحمته حلوة الساسو ده. ومواصفاته إن هو أحمر زي البلد ألوان، بس الأغلبية العظمى في الألوان بتاعتها تبقى أحمر. ماشي. وفيه ديوك وبلالين، وممكن يبيض لو سبتها 6 شهور، بس 6 شهور هيفحل، هيبقى في ساعات تبقى حاجة زي الأمهات 5 كيلو، تبقى ماشية بالعافية الساسو دي. هي هجين الأبيض والمشعر البلد. وإن شاء الله لو عجبكم الفيديو، يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس عشان يجيكم الفيديوهات التانية إن شاء الله اللي هنصوروها بعدين. ونشوف الساس وهو صغير، هو كتاكيت، واحنا بنشتريه واحنا بنربيه واحنا بناكله، وجميع المراحل اللي في التربية بتاعته، وجميع المراحل المهمة ليه. ويا ريت الفيديو يكون عجبكم، والقناة نفسها إن شاء الله تكون عجباكم بإذن الله، وتشتركوا فيها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.